استكمالا للمداخلات والناس اللي هي المتفاعله وحاسين قد ايه الزمالك بيتعرض لمؤامره. والله العظيم احنا بنتكلم كل يوم بالمستندات و الكلام دوت. طب هل تعلم ان في الماتش الاخير بتاع الزمالك الزمالك وحرس الحدود الحكم طارق سامي وهو بيدي الانذار يا استاذ محمود للنجاز وبيدي الانذار لساسي، بيقول لهم مش انتوا واخدين انذارين، الانذار ده الثالث وهيوقفكم ماتش الانتاج الحربي. طارق سامي الحكم، وانا بقول الكلام ده على مسؤوليتي وعرفته من بعض اللعيبه في نادي. انا سمعت ان اللعيبه قال يعني هو جايب الانذارات معاه، عارف ان الاثنين دول واخدين انذارين وراح يديهم عنده علم. عايز اقول لك انه عنده علم. عارف منين ان انت عندك انذارين عشان يحرمهم من ماتش الانتاج الحربي، الماتش اللي هيتلعب يوم السبت اللي جاي. استاذ محمود ممكن اقول لحضرتك حاجه؟ الترجي التونسي، يعني طبعا انا مش بشكك في حاجه، انا بتكلم بصفه عامه. الترجي التونسي من اهم ما يعترض عليه، انا هرجع لك تاني يا شرقاوي، من اهم ما يعترض عليه في ماتش الاهلي ماتش الذهاب ان فرانك كوم افضل لاعب وسط في الترجي وفي الدوري التونسي اللي هو اللاعب الكاميروني الجامد ده خد الانذار اللي هيحرمه من ماتش العوده للأسف. اكتر حاجه مزعله الجمهور، وعلشان كده هم مقدمين التماس لدى الاتحاد الافريقي، وهناك بيقولوا ان الانذار دوت كان متعمدا من حكم. بقول لكم على الاعلام التونسي عشان ما حدش يفهم كلامي غلط، تمام؟ عشان بيتقال ايه اصل احمد بيقول الترجي والترجي، لا انا بقول لكم اللي بيتقال. احيانا الحكم بيبقى عارف وممكن يتغاضى عن اللعبه وما يتغاضاش عن اللعبه الثانيه. ادى النجاز في رميه التماس انذار انا غير مبرر، وكره فرجاني برضو غير مبرره، ورايح للنجاز ورايح لساسي بيقول لهم ده الانذار الثالث ليكم، انتوا واخدين قبل كده انذارين. ده يبين للبهوات الانتاج الحربي. ما ده يرد على البهوات اللي بيقول لك ضربه جزاء اللي جت للزمالك الحكم مجامل فيها الزمالك. مجامل فيها الزمالك ازاي؟ ده الزمالك له ضربتين جزاء اصلا في المباراه ما اتحسبوش، وبالذات الكره بتاعه الكهرباء اللي في الشوط الاول. الشوط الاول مؤكد يعني انت حتى احمد احنا قبل لكن قال كده فعلا. ايوه اللعيبه قال كده، الزمالك قايلين لي الكلام دوت. طارق سامي قال كده، قايل في الملعب، رايح للعيب بيقول له ده الانذار الثالث ليك. اللعيبه قالت. يعني انا المساله ممكن توصل يعني مين اللي عرف الحكم ان هم واخدين انذارين قبل كده؟ ما لازم يتقال هذا الكلام لهاني ابو ريده ولاحمد شبير النائب الجديد والمجلس الاداره، ويتم التحقيق في هذه الواقعه. صحيح، لان الحكم عرف منين؟ يتم التحقيق في هذه الواقعه. اذا ثبت ان فعلا طارق سامي قال هذا الكلام لابد ان يشطب حتى لا يلوث التحكيم. صحيح. اما اذا كان اللاعبان يكذبان فيتم لا مش اللاعبين، ده في زمايلهم اللي قايلين الكلام ده، مش اللعيبه. انا النهارده ما انا بقى طالب، ده انا بقول لك معلومه، ده عايز يبقى فيه تحقيق. لا لازم يبقى فيها تحقيق طبعا. ومن سمع ومن قيل له يقولوا يشهدوا. وبنشدك يا هاني ابو ريده ويا احمد يا شبير ويا مجلس اداره اتحاد الكره ان تحققوا في هذه الواقعه. استاذ محمود، اذا كان اللاعبان يدعيان تتم معاقبتهما. اذا كان الحكم مش ساسي والنجاز اللي اذا كان يا اخوانا ادوني فرصه اكمل. كمل يا استاذ. والله ما انا بتكلم. لا هو بيقول لك ان مش ساسي والنجاز اللي اتكلموا.